مدينة رائعة من مدن مصر الجديدة هتكون رحلتنا فيها النهاردة. موقع متميز وحيوي جدا، وهدوء وتخطيط وخضرة كتير. جولتنا هتكون في مدينة الشروق، فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبتدي رحلتنا لمدينة الشروق من هنا واحنا موجودين جوه مدينتي، وحبيت ابدأ الرحلة من هنا عشان نشوف قد ايه هم قريبين من بعض وما بيفصلهمش الا كوبري بيعدي بيك من فوق طريق السويس زي ما هنشوف كمان شوية صغيرين. مدينتي طبعا كان لينا رحلة مهمة جواها واتفرجنا عليها بشكل موسع، ممكن تستدعيها من فيديوهات القناة. اتمنى تدعموني بعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. احنا كده في بوابات مدينتي وهنخرج منها دلوقتي. البوابات رائعة جدا، والشلالات اللي موجودة فيها شكلها مميز، وسارية العلم هنا بتدي للمكان روح مصر وجمال مصر وحداثة مصر. خرجنا كده من مدينتي ورايحين على الشروق، المدينة الرائعة على أرض مصر. يمكن باين من بعيد أهو، هي دي مباني مدينة الشروق اللي احنا رايحين لها، واللي هي تعتبر مدينة من مدن الجيل الثالث، واحنا موجودين في محافظة القاهرة. والمدينة إداريا تابعة لهيئة المجتمعات العمرانية الجديدة. طبعا زي ما حضراتكم شايفين في كوبري قدامكم أهو، فلو ما طلعناش الكوبري ودخلنا يمين من هنا هنروح على طريق السويس في اتجاه مدينة السويس الباسلة. يمكن زي ما حضراتكم شايفين كده في عربية مخبوطة، يعني ربنا يسلم طريقنا جميعا يا رب، ويعافينا ويعافيكم ويحفظ طريقكم يا رب العالمين. طلعين اهو بقى على الكوبري اللي هيعدينا طريق السويس، وعايزين نقول ان مدينة الشروق محصورة ما بين طريق السويس وطريق الاسماعيلية. وبعد ما بننزل من عن كوبري هنكون في طريق الشهيد، وهو الطريق اللي منه ممكن توصل لطريق الإسماعيلية بالفعل بعد ما بتمشي من 7 ل 8 كيلو متر تقريبا. احنا هنا قريبين جدا من العاصمة الإدارية الجديدة، كمان قريبين جدا من مدينة بدر، واحنا لسه موجودين فوق الكوبري زي ما حضراتكم شايفين. وبدأت ملامح مدينة الشروق تبان معانا بمبانيها واتساعها الرهيب، واللي بيوصل ل 16,000 فدان. لو نزلنا من المنزل ده اللي موجود على يميننا، انت هنا لو عايز تلف وتنزل على طريق السويس في الاتجاه اللي رايح للقاهرة، لكن احنا كملنا طريقنا ونازلين على محور الشهيد. وادي يمكن قدامنا هو لوحة للتعريف بالمدينة الجميلة اللي احنا رايحينها، وهي مدينة الشروق. هنتمشى بقى شوية في طريق الشهداء، واللي هو يعتبر واحد من الثلاث الطرق الطولية اللي بيقطعوا مدينة الشروق، طريق الشهداء وفي محور السادات وفي محور جمال عبد الناصر، وفي امتدادات تانية موجودة بتتعمل لمدينة الشروق. زي ما حضراتكم شايفين كده حبيت ابتدي من طريق الشهداء وهندخل نتفرج على الشروق من جوه. ويمكن حبيت ابتدي من هنا عشان نكون في حد من حدود المدينة وادخل مباشرة على شوارعها، رغم ان الشروق ليها بوابات على طريق السويس، 3 بوابات على طريق السويس، وليها 3 بوابات تانيين موجودين على طريق الاسماعيلية في نهاية الطريق اللي احنا ماشيين فيه دلوقتي. الجزء اللي على يميننا كان فيه المعهد العالي للحاسبات وتكنولوجيا المعلومات، وراه كومباوند هاي تاون، وجنبه كومباوند واحة الشروق، كمان في كومباوند لايف فيو. ولسه مكملين طريقنا في طريق الشهداء اللي داخلين منه على مدينة الشروق، واللي تم إنشائها زي مدن مصر الكتيرة في إطار الجهود اللي عملتها الدولة عشان تتوسع عمرانيا، وكمان عشان المدن دي تستوعب الزيادة السكانية الكبيرة اللي كانت بتحصل على مر الزمن. واحنا ماشيين كده هتلاقوا موجود على يمنا مجموعة من الفيلات المستقلة اللي موجودة بالفعل جوه مدينة الشروق، وما زلنا موجودين في طريق الشهداء. والجزء اللي على يمنا ده يمكن هدخل يمين كده هو اللي فيه الجامعة البريطانية في مصر. وزي ما حضراتكم شايفين تصميم المبنى الرائع للجامعة الموجودة في مصر، طبعا جامعة خاصة مصرية بريطانية اتأسست سنة 2005، وحضر لافتتاح الأمير ويليام. وشعار الجامعة نص العلم المصري ونص العلم البريطاني. موجود في الجامعة عدد كبير جدا من الكليات وفي كل التخصصات. رجعنا مرة تانية لاستكمال طريقنا في طريق الشهداء، وبعد الجامعة مباشرة تقريبا بيكون على يمنا موجود أكاديمية الشروق، واللي موجود فيها تخصصات كتيرة، وهي من المعاهد العالية الخاصة المصرية. ما زالت مجموعة من الكومباوندات موجودة على يمنا، منها كومباوند ضاحية النخيل. ومدينة الشروق يعني الشمال بتاعها هو طريق الإسماعيلية، والجنوب بتاعها هو طريق السويس، والشرق هي مدينة بدر والطريق الدائري الإقليمي، والغرب هو الطريق الدائري.
عايزين نقول إن مساحة مدينة الشروق حوالي 16 ألف فدان. ولو اتكلمنا عن موقع الشروق بشكل دقيق، هي موجودة في الكيلو 37 من طريق الإسماعيلية الصحراوي. لو بنتكلم على طريق الإسماعيلية، احنا ممكن نوصف الشروق بأن موقعها استراتيجي، وده عشان بقت موجودة في محيط مدينة بدر ومدينتي والعاصمة الإدارية الجديدة والتجمع والعبور. المسافة من مدينة نصر للشروق 38 كيلومتر، يعني ممكن تاخدها في حوالي 40 دقيقة لو الطريق فاضي. والمسافة للعاصمة حوالي من 30 ل 40 كيلومتر، لكن الفترة هتكون أقل لأن الطريق مفتوح بشكل أكبر. مدينة بدر كمان ما بينها وما بين مدينة الشروق 18 كيلومتر، ممكن تاخدهم بالعربية من ربع لتلت ساعة. ما زلنا في طريق الشهداء وقربنا على الدخول لداخل مدينة الشروق مع بعض. لو عايز تيجي الشروق، الوصول لهنا سهل جدا، لان في 6 خطوط من والى الشروق، والاتوبيسات بتوصل للعباسيه وسراي القبه والتجمع الاول وبوابه مدينتي وبوابه الاسماعيليه والسويس. ممكن كمان تركب ميني باص 25 اللي رايح على مدينه نصر، وممكن تركب اتوبيس 938 من رمسيس، ممكن تاخد ميكروباص، في كمان خطوط سويفل وفي خطوط مواصلات مصر. هنحكي عن كل ده طول ما احنا ماشيين جوه مدينه الشروق، واللي موجود فيها كمان عربيات أجرة متوفرة بشكل كبير. احنا دخلنا يمين من الشارع اللي هيوصلنا لمعلم مهم من معالم الشروق، وهو نادي هليوبوليس، وموجود على يميننا كومباوند ضاحية النخيل، وعلى شمالنا كومباوند ماي فير. ويمكن مدينة الشروق مش هتلاقوا فيها أي فنادق، لكن في فنادق قريبة منها زي سانت ريجيس في العاصمة الإدارية الجديدة، والماسا كابيتال في العاصمة الإدارية الجديدة برضو، وفي فندق تيوليب الرحاب جنب حديقة الأسرة، وفي فندق رينيسانس القاهرة الجديدة في ميراج سيتي. وكل الفنادق يعني على بعد من 20 ل 30 كيلو متر. زي ما حضراتكم شايفين نسبة التشجير جوه الشروق عالية جدا، والشوارع هتلاقوا ان هي منظمة بشكل كبير، والمدينة بشكل عام هتحسوا ان هي نظيفة. موجود في الشروق كمان عدد كبير من المدارس زي مدرسة دوفر الأمريكية، ومدرسة بريتشي كولومبيا الكندية، ومدرسة مودرن سكول، ومدرسة أمجاد الخاصة، والجامعة البريطانية، والجامعة الفرنسية، والجامعة العربية المفتوحة، وموجود فيها كمان أكاديمية الشرطة. زي ما هتلاحظوا إن الشروق كان الأول الشوارع مش متسمية، ولكن زي ما حضراتكم شايفين كده إحنا دخلنا كده على شارع متسمي باسم شارع الأشجار، وهو اسم على مسمى لأن فيه عدد كبير جدا من الأشجار على يمينه وعلى شماله. وزلنا في المنطقة اللي فيها مجموعة من الفيلات والعمارات السكنية، وقبليهم كان في مجموعة من الكومباوندات. وزي ما حضراتكم شايفين احنا طالعين كده، اللي على شمالنا دلوقتي ده مول من المولات اللي اسمه هليوبوليس مول، وهو في منطقة او زي ما احنا موجودين دلوقتي في حي النادي، واللي موجود فيه معلم من معالم مدينة الشروق، وهو نادي هليوبوليس اللي موجود قدامنا دلوقتي. زي ما حضراتكم شايفين بقى، يعني الجو في الشروق جو جميل ونقي، وهتحس فيه براحة نفسية كده وانت بتتمشى في شوارع الشروق. قدامنا دلوقتي بقى بوابة نادي هليوبوليس النادي العريق، وده طبعا فرع من فروع النادي. النادي ده أنشئ سنة 1910، وطبعا باين من اسمه انه في الأصل كان موجود في مصر الجديدة. طبعا النادي هنا واحد من النوادي الكتير اللي موجودة في الشروق، في نادي تاني اسمه نادي جرين هيلز ونادي الشروق وغيرهم من النوادي. دخلنا كده من جنب النادي وبقى موجود على يمنا. ويمكن ملاحظين ان الشروق في الاصل هي مدينة سكنية، وهتلاقي فيها كل انماط السكن، يعني هتلاقي فيها شقق، هتلاقي فيها فيلل، هتلاقي فيها دوبلكس، هتلاقي فيها بنت هاوس، هتلاقي فيها كومباوندات كتير جدا. مستوى الاسكان في الشروق ما بين الاسكان الاقتصادي والمتوسط وفوق المتوسط والاسكان الفاخر، وفيها كمان اسكان الشباب واسكان مبارك وجمعية او اسكان جمعية المستقبل، يعني ومشروعات اسكان حر وعائلي. احنا لسه موجودين مع بعض في مدينة الشروق الجميلة اسما والجميلة واقعيا، وبنشوف مع بعض مدى الهدوء وتنظيم الشوارع، واللي يعني هتحس معاه انك جوه كومباوند مغلق مش جوه مدينة من المدن الجديدة. زي ما حضراتكم شايفين الميدان اللي احنا معديين من عليه دلوقتي اسمه ميدان ابو عبيدة ابن الجراح. ويمكن احنا موجودين جوه مدينة تعتبر مدينة كاملة المرافق والخدمات، فيها خدمات ترفيهية كتير، كمان فيها عدد كبير من المولات عشان الناس تتسوق منها والناس تخرج فيها، زي جالاكسي مول ومول الجامعة وبارادايس مول وسيتي بلازا مول وسكاي بلازا مول وبلو بوينت وهليوبوليس مول وبانوراما مول الشروق، وهو اللي موجود قدامنا دلوقتي. هندخل كده من الشارع اللي جنب المول ونشوف
شكل الشارع ونرجع مرة تانية عشان نستكمل رحلتنا جوه مدينة الشروق اللي اتأسست سنة 1995. زي ما حضراتكم شايفين هي من أجمل المدن المصرية الجديدة، ولو عايز تشتري شقة في الشروق أو تسكن فيها، فلو سألت سكان المدينة هيقولوا لك إن من أهم مميزات المدينة الهدوء والراحة والخصوصية، بعيد يعني عن الازدحام الكبير اللي موجود في القاهرة. لكن برضو في شكاوى من سكان المدينة، يمكن بعدم اهتمام المسؤولين بالمرافق والبطء في تنفيذ الخطط الخاصة بالصيانة. ويمكن احنا لفينا كده وراجعين على نفس الميدان اللي احنا كنا فيه، وزي ما حضراتكم شايفين قدامنا كومباوند لؤلؤة الشروق، وهو من الكومباوندات الجميلة في الشروق والشهيرة في مدينة الشروق. يمكن من الكومباوندات الشهيرة كمان في مدينة الشروق البروج وبانوراما الشروق ولايف بارك الشروق والشروق 2000 ومنتجع الشروق وجولدن سيتي والشروق سبرينجز وبارادايس الشروق ووادي الربيع والشرق الشروق جاردنز، وكمان جراندا الشروق وجرين لاند وميريديا الشروق، بالاضافه طبعا للكومباوند زي ما بقول لكم الجميل اللي موجود على يميننا وهو لؤلؤة الشروق. زي ما حضراتكم شايفين مدينه الشروق يعني ممكن اقول ان هي من افضل المدن الجديده في مصر، وفيها كل اللي بتدور عليه وممكن تحتاجه، بس الفكره انك تعرف تلاقي اللي يناسبك فين. المسجد اللي جاي على شمالنا ده هو مسجد بانوراما الشروق، وعايز اقول لكم ان الشروق متقسمه لاحياء، والاحياء دي كانت متقسمه كده من الحي الاول يمكن الحي التاسع، وبعدين الحي الاول شرق والحي الاول غرب وهكذا. لكن في من وقت قريب يعني من كذا سنة كده غيروا بقى أسماء الأحياء دي عشان تبقى مميزة بشكل كبير، وبدأوا يسموا الشوارع والميادين زي ما حضراتكم شايفين ميدان حمزة ابن عبد المطلب، والشارع اللي بيقابلنا يمنا ده هو شارع نجيب الريحاني. وما زلنا بنتمشى جوه شوارع الشروق، وفي كومباوند الباتيو 4 هو اللي موجود على شمالنا دلوقتي. ويمكن قلت لكم ان الاحياء كانت متسميه بالارقام في الاول، لكن بعد كده سموها الحي الاول سموه حي الياقوت، الحي الثاني سموه حي الماسه، والحي الثالث سموه حي الفيروز، والحي الرابع سموه حي اللازورد، والحي الخامس حي الجوهره، الحي السادس هو حي اللؤلؤه، والحي السابع اسمه حي الزمرد، والحي الثامن سموه حي ريماس، والحي التاسع سموه حي البرلنت، وفي كمان حي النادي اللي كنا فيه من شويه وسموه حي العقيق. كمان يمكن الحي الاول شرق سموه حي الاندلس. طبعا احنا ما زلنا زي ما حضراتكم شايفين على يميننا هو شارع الواحه، وبنتمشى لسه جوه مدينه الشروق، واحنا في طريق جوه المدينه اسمه على اسم المدينه وهو طريق الشروق. وزي ما اتكلمنا عن المدارس والجامعات، فالشروق فيها مستشفيات كتير زي نور الشروق وجولف الشروق والمركز الدولي الطبي فرع الشروق ومركز الفاروق الطبي الخيري وعيادات كتير، وكل اللي فات موجود فيه كل التخصصات تقريبا. طيب لو عايز تسكن في الشروق، ايه بقى افضل الاحياء للسكن في مدينة الشروق؟ طبعا الحي السابع جميل جدا وبيضم فيلل بس، وعشان كده كل اللي بيدور على سكن راقي في الشروق بيروح على طول على الحي السابع، لكن طبعا هو بيكون غالي بشكل كبير. كمان الحي الخامس موجود فيه عدد كبير من الفيلل، عشان كده برضه هو من الاحياء الغالية. الحي الرابع كمان مخصص للفيلل والشقق الفاخرة وتخطيطه مميز جدا، والحي التاسع برضه مميز وفيه مولات ومدارس ونادي جرين هيلز وهو بين البوابتين التانية والتالتة. المول اللي على يمنا ده هو مول الجامعة، وبعديه مباشرة موجود مسجد أو المسجد الجامع. ولو اتكلمنا عن المساجد في الشروق هنلاقي فيها المسجد الجامع اللي قدامنا دلوقتي، في مسجد خالد بن الوليد وطارق بن زياد والشيخ الطيب وبانوراما الشروق اللي شفناه من شوية وعباد الرحمن ومسجد الرحمن والكوثر. احنا لسه موجودين في شوارع مدينة من مدن مصر الجديدة الجميلة وهي مدينة الشروق، واللي قلنا ان هي في المسافة المحصورة ما بين طريقين لمدينتين من اجمل مدن مصر وهما مدينة السويس ومدينة الاسماعيلية. لو رجعنا تاني نتكلم على فكرة الأحياء وإيه الأفضل في السكن في مدينة الشروق، برضو الحي الأول من الأحياء المميزة وأسعاره مناسبة، وهو قريب من طريق الإسماعيلية الصحراوي وموجود تقريبا فيه كل الخدمات التجارية والتعليمية والترفيهية. طيب لو أنت بقى عايش في الشروق
او حابب ان انت تخرج جوه الشروق، ممكن تعمل ايه في المدينه الجميله اللي احنا موجودين فيها النهارده؟ ممكن تروح بلاي تايم الشروق، هو مكان مميز كده للاطفال واسعاره مميزه. ممكن تزور المولات الكتيره اللي موجوده في الشروق. ممكن تروح سينما من السينمات اللي موجوده في الشروق زي سينما سكاي بلازا مول وجود نيوز سينما. ممكن تستمتع بقى بالكافيهات والمطاعم الكتير اللي موجوده في الشروق زي الدهان وبريجو وهوا بيروت وغيرهم من المطاعم. زي ما حضراتكم شايفين احنا ما زلنا في شوارع الشروق، واللي على يمنا دلوقتي ده هو دايموند مول، واحنا لسه ما زلنا موجودين في طريق الشروق. الشروق فيها مناطق كتير زي المنطقة الأولى والمنطقة التانية والمنطقة التالتة ولغاية المنطقة التاسعة. في كمان منطقة النوادي، في كمان منطقة الإسكان العائلي 1 و2، في إسكان المستقبل وإسكان الشباب. يمكن لو اتكلمنا بصفة عامة عن أفضل الأحياء بصفة عامة، يمكن بس عايز أقول لكم إن المبنى الجميل جدا اللي موجود على يمنا ده هو مدرسة النيل المصرية اللي موجودة جوه الشروق. يعني الحي الثالث برضو من الأحياء الجميلة جدا في الشروق، اللي هو الحي الثالث شرق، وهو من أفضل وأرقى الأحياء في الشروق. أنا قلت لكم بس إن في بعض الأحياء متقسمة حي شرق وغرب زي الحي الاول والحي الثاني والحي الثالث، وكان حي مركز المدينه هو اللي موجود على يمنا دلوقتي. عايز اقول لكم ان الحي الثالث شرق برضو من افضل وارقى الاحياء في الشروق، ويعني من الاحياء الغاليه، وهو قريب من موقف بساط المدينه وموجود فيه كل الخدمات، وموجود فيه مول من المولات المشهوره وهو تراس مول. كمان حي النادي طبعا لان في نادي هليوبوليس وقريب من سبينس والجامعات الدوليه، ويمكن كان كمان قريب من بوابه الشروق من طريق السويس. الحي السابع والثامن غرب برضو قريبين من كارفور وطريق الاسماعيليه، وكمان زي ما قلت لكم الحي الخامس لان فيه فيلات كتير ومن الاحياء الراقيه. احنا دخلنا بقى مع بعض يمكن على الاحياء الاكثر كثافه سكانيه هنا في الشروق وفي قلب المنطقه السكنيه، وهنروح عند النجده والمطافي والسنترال ومجموعه جديده من المولات. عايز اقول اننا طبعا في حلقه النهارده مش هنقدر ان احنا نغطي الشروق ككل لانها مدينه كبيره وواسعه جدا. وان شاء الله باذن الله هنكون لينا مجموعه من الجولات جوه مدينه الشروق، لكن احنا بناخد فكره وبنشوف شكل المدينه بصفه عامه، وبنشوف شكل ونمط السكن فيها، وبنتمشى جوه شوارعها، بنشوف كميه الخدمات الاساسيه وكميه الخدمات الفرعيه اللي موجوده جوه المدينه، وبنلاحظ بقى الهدوء والتخطيط المميز للمدينه، وبنشوف الموقع الجغرافي الرائع للمدينة وزي هي قريبة من عدد كبير من الأحياء الجديدة زي مدينتي والرحاب والتجمع والعاصمة الإدارية الجديدة وبدر. احنا لسه مع بعض بنتمشى وبنتنقل بين أحياء ومناطق مدينة الشروق المختلفة، ما بين الأحياء الراقية والأحياء المتوسطة والأحياء الاقتصادية. عايز أقول لكم ان فكرة المدن الجديدة في مصر يمكن بدأت بعد حرب اكتوبر، عشان كده هتلاقوا ان المدن يمكن بدأت باسماء زي 6 اكتوبر والعاشر من رمضان والعبور، وكمان 15 مايو هو التاريخ اللي كان ليه اهمية كبيرة في حياة الرئيس الاسبق انور السادات، بل كمان في مدينة سماها على اسمه وهي مدينة السادات. بعد كده بقى بدأت المدن الجديدة تكتر وتبقى أكثر حداثة، وبدأوا بقى يصنفوها، يعني قالوا بقى في مدن من الجيل الأول ومدن من الجيل الثاني والثالث والرابع، وبقى كمان في المدن السمارت أو المدن الذكية وهي المدن الجيل الخامس. يعني هتلاقوا مثلا مدينة زي مدينة الشيخ زايد ومدينة القاهرة الجديدة ومدينة الجلالة والعاصمة الإدارية الجديدة، وبقت محافظات كتيرة بيتعمل ليها امتدادات وتوسعات ومدن جديدة زي بورسعيد الجديدة والصالحية الجديدة وبرج العرب الجديده وغيرهم وغيرهم. زي ما حضراتكم شايفين واحنا بنتمشى دي سنترال الشروق هو اللي موجود على يميننا دلوقتي، وبنشوف بقى ان انماط السكن بتختلف من مكان لمكان، من الجزء اللي كان فيه كومباوندات وفلل وشقق سكنيه فاخره لجزء هتلاقوا فيه مجموعه كده من الشقق او العمارات الاسكان الاقتصادي. يعني لو سألت نفسك ايه افضل مكان تعيش فيه في مصر واحنا موجودين جوه مدينة من المدن الجديدة، طبعا لو عايز تعيش في مدينة من المدن الجديدة هتكون يعني يمكن الإجابة حاليا هي القاهرة الجديدة، لأن هي أقرب نمط لأسلوب الحياة اللي موجود في الدول العربية، ويعني شبيه نسبيا كده ببعض دول أوروبا. لكن أعتقد أن العاصمة الإدارية الجديدة بعد اكتمالها هتجذب عدد كبير من الناس أنهم يسكنوا فيها. احنا ما زلنا موجودين في جوه شوارع مدينة الشروق، واللي يمكن اسمها بيديك الامل والتفاؤل والراحة النفسية،
وهي مدينة زي ما قلنا من مدن الجيل الثالث، زيها زي القاهرة الجديدة وأسوان الجديدة وأسيوط الجديدة. عايز اقول لكم ان مدن بقى الجيل الخامس اللي بيطلق عليها المدن الذكيه، هي بقى دي المدن اللي هيتم الاعتماد فيها يعني كليا على التكنولوجيا. ممكن تستخدم فيها تقنيه انترنت الاشياء في قطاعات مختلفه. هتلاقوا بقى الاستخدام في النقل، في النظم الامنيه، في ان هم يرصدوا درجات الحراره. طبعا كمان سرعات الانترنت فيها بتكون اسرع 10 مرات من الجيل الرابع، ويعني بسرعه تحميل ممكن توصل ل 360 ميجا بايت في الثانيه. عايز اقول لكم زي ما حضراتكم شايفين كده، من الحاجات الجميله اللي بنشوفها في المدن الجديده ومن الحاجات اللي بتديك راحه نفسيه هو توحيد ارتفاعات المباني، بحيث انك في معظم المدن الجديده يمكن الارتفاعات ما بتزيدش عن ارضي وثلاث ادوار او اربع ادوار متكرره، والبنى بيكون على مساحة أقل من الأرض، وبيكون فيه مساحات خضراء ومساحات بين العمارات. وهتلاقي ان معظم الخدمات يعني سواء المطبخ او الحمامات بتكون على الشوارع، وبيتلافوا وجود المناور قدر الامكان. المسافات بين العمارات يمكن ما بتقلش عن 8 متر، والمساحة ما بين المشروع والمشروع التاني في المدن او في الشوارع بتبقى في حدود 50 متر. احنا ما زلنا موجودين مع بعض جوه مدينة الشروق وفي شوارع المدينة الرائعة على أرض مصر، وطول ما احنا ماشيين هتلاقوا ان الشوارع مش زحمة، وده يمكن للتخطيط المميز للمدينة واللي بدأ إنشائها زي ما قلنا سنة 1995. المول اللي بيقابلنا على شمالنا دلوقتي ده هو مول سمارت مول، والجامع اللي بعديه هو مسجد السلوى. احنا قلنا من شويه ان الشروق فيها ثلاث محاور طوليه، وهم طريق الشهداء اللي بدانا منه رحلتنا، وطريق السادات، وطريق جمال عبد الناصر. في بقى محورين بشكل عرضي وهم طريق الشباب وطريق عرابي. الاول كان طريق الشهداء وطريق جمال عبد الناصر هم حدود مدينه الشروق، لكن يمكن دلوقتي بتحصل عمليات توسعات وعمليه امتداد للمدينه في الاتجاهين. الحديقه اللي موجوده على يميننا دلوقتي هي حديقه السيده خديجه. وطبعا عايز اقول لكم ان طريق السويس هو من الطرق الرئيسيه للوصول لمدينه الشروق، زي ما هو من الطرق الرئيسيه للوصول للعاصمه الاداريه الجديده، وعشان كده اتعمل فيه عمليه تطوير كبيره وبقى واسع ومميز بشكل كبير. واللي يمكن ما مشيش فيه من زمان هيحس بفرق كبير لما يستخدمه. زي ما حضراتكم شايفين كده موجود اهو على شمالنا مدرسه مودرن سكول الشروق. طبعا كنت حكيت لكم على المدارس واسمائها في بدايه الحلقه النهارده. عايزين نقول ان الشروق ليها ثلاث مداخل من طريق السويس، وثلاث مداخل من طريق الاسماعيليه، وطبعا من كل بقى المحاور العرضيه زي طريق الشهداء او طريق جمال عبد الناصر هتلاقوا مجموعه من المداخل اللي بتدخلكم على العمق بقى مدينه الشروق. زي ما حضراتكم شايفين ولاحظنا من خلال جولتنا اللي جوه الشروق انها مدينه بتصلح لكل المستويات. يعني هتلاقي كومباوندات، هتلاقي مساكن اقتصاديه، هتلاقي فيلل، هتلاقي مساكن شباب، هتلاقي كمان مساكن لمحدودي الدخل. احنا دلوقتي موجودين في ميدان السيده عائشه، وبنلف لسه جوه شوارع مدينه الشروق الرائعه جدا. يعني زي ما حضراتكم شفتوا كده في عدد ضخم من المدارس والنوادي والجامعات والمولات. مدينة ضخمة فعلا وهادية بشكل كبير. كمان الشروق فيها منطقة صناعية ومنطقة ورش وخدمات للتصليح موجودة في المدينة، عشان لو حصل مثلا وعربيتك عطلت ولا حاجة تلاقي مكان للتصليح. وفي زي ما قلت لكم منطقة صناعية لكن مش منطقة كبيرة. يعني لو انت عايز تسكن في سكن راقي وفي منطقة جميلة وهادية وبسعر نسبيا معقول، يعني هتكون مدينة الشروق حل مناسب جدا للموضوع ده. مدينة واسعة وجميلة ومتخططة ونسبة التشجير فيها مميزة. أنا حاولت في حلقتي النهاردة إن أتمشى معاكم جوه الأحياء وفي الشوارع الداخلية وابعد نسبيا عن المحاور الرئيسية، لأنك ما بتقدرش تشوف فيها شكل العمارات وشكل المدينة بشكل كبير من المحاور الرئيسية لأنها واسعة جدا. احنا كده بقى داخلين على ميدان الحرية واللي اسمه دلوقتي ميدان شريف إسماعيل. وهتلاقوا زي ما حضراتكم خدتم بالكم ان يمكن اسماء الشوارع في مدينة الشروق متنوعة بشكل كبير، في عدد كبير متسمي على اسماء الكتاب والسياسيين والشعراء. وهتلاقوا شوارع احمد شوقي ويوسف السباعي وعبد الرحمن الجبرتي ونجيب محفوظ وابراهيم المزني.
وبلال بن رباح ومصعب بن عمير ونبيل عصمت وعبد المنعم رياض والزبير بن العوام وابو ذر الغفاري. وطبعا يمكن اتغيرت اسماء الاحياء زي ما قلنا، وبقت اسمها او اسماء الاحياء دي متسميه على اسماء الاحجار الكريمه زي ما قلنا من شويه صغيرين. المسافه قلت لكم اللي ما بين طريق السويس وطريق الاسماعيليه حوالي من 7 ل 8 كيلومتر، ودي يمكن بتكون مساحه مدينه الشروق الطوليه. عايز اقول لكم ان انا هكمل طريقي وهنهي الحلقه عند طريق الشهداء اللي بدانا منه رحلتنا، وهو الطريق زي ما قلت لكم اللي بيربط ما بين طريق السويس وطريق الاسماعيليه. تلاقوا هنا في الشروق موجود كل السوبر ماركتات الكبيره زي سبينس وكارفور ومترو ماركت وخير زمان وجراند ماركت وغيرهم من يعني السوبر ماركتات اللي ممكن تحتاجها. احنا دلوقتي داخلين بقى على ميدان الزهور اللي موجود جوه مدينة الشروق، هندخل من جنبيه كده وهنفضل مكملين طريقنا لغاية ما نطلع على طريق الشهداء زي ما قلت لكم من شوية صغيرين. يمكن عدد السكان اللي ساكن في الشروق حاليا معدي النص مليون نسمة، لكن يمكن ما حسناش بيهم واحنا بنلف جوه المدينة، وده عشان المدينة متخططة بشكل مميز وكمان المدينة كبيرة. الشروق كمان مرتفع عن سطح البحر 250 متر، والرطوبة هنا قليلة والهواء هتحسوا انه نقي، ونسبة التشجير والخضرة كمان بتساعد على جودة الجو وجودة الحياة بصفة عامة. زي ما قلت لكم موجود هنا في مشروع اسمه مواصلات مصر، والمشروع ده بيربط مدينة الشروق ب8 خطوط رئيسية، 4 داخلية و4 خارجية. في خط بيروح من الشروق لمحطة مترو عدلي منصور، وفي واحد من طريق القاهرة السويس بيروح للعباسية، وفي واحد بيروح للقاهرة الجديدة، وفي واحد بيروح من الشروق للعاشر من رمضان. خرجنا بالفعل على طريق الشهداء اللي بدأنا منه رحلتنا النهاردة، وأتمنى أن رحلتي اللي كانت جوه المدينة هنا تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو، وده مهم جدا عشان الفيديو ينتشر بشكل كبير. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.